في الفيديو ده هنعرف ازاي نتعامل مع الصوت، يعني ازاي نشغل اصوات، ده من خلال اللايبراري اللي اسمها بلاي ساوند، وكمان اللايبراري اللي هي وين ساوند. بلاي ساوند دي بشغل بيها اي ملف صوتي، والوين ساوند دي بتديني تون زي التون ده كده. الوين ساوند دي موجودة عندك في مكتبة بايثون، ولكن البلاي ساوند لازم تعمل لها انستول. هروح للتيرمينال وهعمل انستول للبلاي ساوند، هكتب pip انستول بلاي ساوند 3. بلاي ساوند 3 ده الاصدار الاحدث من البلاي ساوند. انا لما اجي اعمل انستول لاي لايبرري بعملها بنفس الطريقة، بكتب بيب انستول وبعدها اسم اللايبرري. ده الفولدر بتاع البروجكت اللي انا شغال عليه. هضغط كليك يمين عليه وهختار ريفل عشان يدخلني على المكان اللي فيه الفولدر، وهعمل فولدر هسميه ساوند وهحط فيه الصوت بتاعي. نرجع للبرنامج هنلاقي الفولدر اتعمل عندنا اهو وجواه الصوت. اول حاجه هنعمل import لللايبرري from play sound 3 import play sound، وبعدين هكتب play sound وهحط الامتداد بتاع الملف الصوتي. ايه الدوت اللي في الاول دي؟ الدوت دي انا عامل دوت واحده هنا عشان انا نزلت خطوه واحده تحت الفولدر بتاع البرنامج. الفولدر بتاع البرنامج اهو وانا نزلت تحته خطوه واحده عشان ادخل على الساوند، عشان كده حطيت دوت واحده. طب لو الملف الصوتي من بره هنا يبقى ما كنتش كتبت دوت ولا سلاش ولا اي حاجه، كنت كتبت اسم الملف على طول birds.mp3 ونعمل run. تعالوا نشوف الوين ساوند دي بتديني تون وانا بتحكم في التون دي كمان. هعمل import للوين ساوند وبعدين هكتب وين ساوند دوت بيب وبفتح قوسين وبكتب التردد اللي انا عايزه. تعالوا نكتب 1000 و1000 ونعمل run. طيب نخليها 1200 و1200 ونعمل run. نخليها 1800 و1800 ونعمل run. طيب ممكن نعمل بيب اللي هي المسج بيب ونعمل run.